السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحيحه لاباس؟ نتمنى تكونوا بصحه جيده ان شاء الله وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا اليوم غادي نشارك معكم العشيه ديالي بعد ما تغديت على لا وصلت للماعن وجمعت الدار ورديت كل حاجه لبلاصتها، وبغيت نشارك مع احبابي الحامض. بغيت نوريكم الطريقه ديالي انايا اللي كنستعملها في الحامض، يجلس لكم حتى اكثر من مده طويله في المجمد، ما كنرمي فيه حتى شي حاجه، كامل كنستعملو. غادي نوريكم الطريقه ديالي وغادي نشارك معكم واحد الكيكه بالطبقات، هي كتجي زوينه وكتجي بنينه. بقاو معايا. هنا كما كتشوفوا كنحك القشره ديال الحامض، هذه كنسم بها الكيكات والحلويات، كتجي بنينه في الحلويات البنات. غادي نعصر داك الحامض فيه الماء تبارك الله، وراه الثمن رخيص وغيشريوها البنات في هذه الوقيته، راه كاين في الاسواق، كاين كتير تبارك الله. شريوه وغسلوه مزيان بالحبيله نتاع الماعن، غسلوا ديك القشره. بعد ما غسلته كما شفتوا كنعصره كاين فيه الماء تبارك الله، وغادي نديرو فواحد هذيك ديال لا كلاصو. غادي ما عنديش بزاف، عندي غير هذيك الوحيده. كنبقى نجمد ونقلع كل مره نجمد ونحيدهم، غير يتجمدوا شويه نحيدهم ونديرهم في واحد الساشي ونردهم في المجمد. هذيك القشره البنات ما ترميوهمش، نسمو بهم السيرو. كما قلت لكم البنات ما كان له حتى شي حاجه، غادي نستمر هكا، نبقى نجمد وندير في الساشي ونلوح في المجمد. وهذيك القشره البنات ما تلوحوهمش، نسمو بهم السيرو. هذوما المكعبات البنات كنسحقهم في الدجاج، في الحوت، في الصالات، في كل حاجه اللي كتبغي الحامض كنستعملها فيه. وهذيك التخت اللي كيشيط لي من هذا العصار هذا اللي كتشوفوا فيه كنغسل به الدجاج، وهذيك القشور كنسم به الكيكات. المهم حتى شي حاجه ما كترمى لا للضياع. صافي ساليت الحامض ديالي درته في المجمد. غادي نصاوب معكم هاد الكيكه ديالي، ندير بها هكا الكاسكروط ديال العشيه، كتجي زوينه بالطبقات. تبعوني البنات، طريقه سهله. عندي هنايا البنات كاس حليب وكاس زيت مع مرش وكاس سكر. عندي خماره وحده وبيضه وحده، وغادي نسمو بقشور الحامض. اللي مبغاش القشور الحامض واللي ما عندوش يدير الفاني.
هاد الكويسات البنات كيرفدو تمن نص كاس ديال كيسان العنبه، من نص كاس ديال الكيسان ديال العنبه. واللي ما بغاش يعبر بهذا بالكيسان غادي يعطيكم واحد العبار كيجيكم ساهل. ديروا 6 المعالق تاع سنيده، 6 المعالق ديال الحليب، 6 المعالق 5 المعالق ديال الزيت. انا دائما الزيت كنقص في الكيكات. ديروا 5 المعالق ديال الزيت، خماره وحده، بيضه وحده، 8 المعالق ديال الفورص. تجيكم هاد الكيكه واعره. ومعلقه ديال الخل. هذا هو العبار ديال هاد الكيكه. هادي كتجي ما تجيش عاليه باش نديرو فوقها الطبقات. انا كما شفتوا غادي نخدم السيرو. درت القشور اللي وريتكم البنات الحامض ما كنلوحهمش. درت كاس ديال سنيده وجوج كيسان ديال الماء. هنا غادي ندير الطبقه الاولى ديال كريم باتيسري. عندي جوج كيسان ديال الحليب، جوج كيسان، وزدت عليهم جوج معالق ديال كريمه باتيسري. نتوما ديروا 2 معالق عامرين البنات، بزاف انا زدت واحد شويه. جوج معالق ديال سنيده ولا جوج ونص على حسب الحلاوه اللي كتبغيو نتوما. صافي غادي نردها تغلي فوق البوطه. وغادي انا غادي نسقي معكم هذيك خرجت لي شويه عوجه لقاش عندي البوطه نتاع الغاز، الفران ديال الغاز. وصافي بالله مسكين قدام راه عنده 15 عام. صافي بدا يعواج، الزنقه ديالو لداخل عواجت، واي حاجه كنديرها كتخرج لي عوجه. معليش غادي يدرك. دعيو معايا البنات نشري شي فران ديال الضو باش هكا نبقى نطيب الحلويات والكيكات دعيو معايا شي دعيوه ان شاء الله. انا درت ديك الكريمه ديالي درتها طيب، ما تخليوهاش حتى تعقد بزاف باش ما تعذبكمش. صافي غادي نخليها شويه وندخلها للثلاجه تشد راسها. وغادي ندير معكم الطبقه الثالثه. لا الطبقه الثانيه هي هذه. الطبقه الثالثه. عندي جوج كيسان ديال عصير البرتقال. دابا غادي ندير الطبقه الثالثه. عندي هذا البرتقال حلو. غادي ندير 2 معالق ديال كريمه باتيسري، و2 معالق ونص ديال سنيده، وزيدوا واحد فلو. ضروري البنات من الفلو، ولكن يخلي هذا التشين كيجي عاقد وشاد في راسو. زيدوا ديك الفلو غير ديال درهم ديال الفاني كيجي زوين وكيجي عاقده هاد الكريمه. صافي البنات. انا زوقتها بالبنان والقرقاع. والكريمه ديالكم ما تخليوهاش حتى تقسح بزاف،
وما تقلعوش يديكم عليها مي تكون طيب. نقصوا لها البوطه وخليوها طيب على خاطرها وانتم كتحركوا. صافي كتجي لذيذه بالقرقع والبنان ومذاق نتاع التشين، كتجي زوينه بزاف البنات، جربوها. انا دغيا غادي نزرب عليها باش ما تقصح لكمش الكريمه. في الساعه زربوا عليها باش تكون الكريمه يلا سخونه وتكون سائله، لقاش هي دغيا كتجمد. صافي هذه هي الكيكه ديالي، نتمنى تعجبكم. كتجي غزاله، غادي ندخلها للثلاجه تتبرد على خاطرها، وما يجي وليداتي يدخلوا مع 6 حتى تكون بردت ونحطها لهم مع كويس ديال اتاي، ونحط داكشي اللي كتب الله. جربوها البنات، كتجي زوينه هاد الكيكه. غادي ندخلها للمجمد.